السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. هانتوما كما كتشوفوا خرجنا في الرياضة الصباح بكري، خرجنا الطبيعة خارجة شوية من المدينة. هانتوما كتشوفوا دابا هذه ساعة ونص وحنا جايين، دابا ان شاء الله غنرجعوا. هانتوما هانتوما المشاهدين كي دايرين. حنا خارجين انا والوالده ديالي في الرياضه الصباح بكري، ساعه مور الفجر وخرجنا. انتم الطبيعه المشاهدين، انتم كنت ماشيه في الصباح 3 سوايع ولا 4 كنرجعوا. يا من الربيع دابا شويه يلا طلع الربيع. الدنيا غزاله المشاهدين، واحد الهوا ديال الصباح بكري غزاله راه هي. هانتوما الا كيبان لكم البحر المشاهدين، هانتوما كاين واحد البير هنا في هاد الطريق. هنا الغرس. بوحده حتى شحال خرجوا هاد الصباح، خرجوا الناس. دابا حنا راجعين بحالنا المشاهدين، مشينا وراجعين. هانتي الناس خارجين هاو. يا البقيرات مساكن، شوف
راه وحده بيضة وهذيك حلا كيرعبوا بوحديدهم، ما معاهم لا مواليهم لا والو. سبحان الله. هانتوما هاد البحيرة ديال الماء، تعطلنا ياه. هذا البحر اليوم 10 ندخلوا للدار ان شاء الله. هانتوما المشاهدين، البحر اليوم هادئ، ما فيه لا موج لا والو. احنا دخلنا للمدينة المشاهدين دابا. هانتوما المشاهدين، يلا دخلت للدار دابا. انا في الدريبة دابا عند الغريس. هانتوما الغريس حدا الباب.